दरूद पाक आका के ज़ात पर أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله ولقد أهلكنا أشياعكم فهل مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر إن المتقين في جنات ونهر الله أكبر سبحان الله الله في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم خلق الإنسان سبحان الله
जिंदाबाद सलामत है। بسم الله الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله. اللهم زد فزد بارك الله فيك. سبحان الله. غير المغضوب عليهم ولا ألف ذلك الكتاب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. قل هو لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولا